Ez Mehmûdê Şêxemî ji Wehşikim. Ma geb teqrîben bi 8 sal 9 salê wê li Sêgir çêbûye. A pezê, a çêlekayê, a heywanatayê, a mirîşkayê, a kewayê, baleyê, alem feqîr xwe tên pê sebibin. Xwedê em dikirin jî em difiroşin jî. Xwedê heywanat pez. Riyadê Emînakê min şixul wesanim. Me gav dorderê Dirbêsiyê tev de tên ji bo xatirê meşeta zarokê xwe, meşeta xwe nêzîkî me yê di mentiqê de yê. Emana wê heye. Mewadê wê hinkî erzan bû tê de hene, xiradê wê erzan e, te nas kir. Û tiştî baş tê de ne tê Bes nisbê ji bo xwediyê heywan gelek te'delê hatiye. Heywana ku kirî meylonekê yan heqê wê li sûkê 150 hezar ba dike kes nakir jî. Baran gelek tesîr kirî. سردار عثمان عمودة. الحقيقة هذا السوق شهد في فترة من الفترات حركة تجارية نشطة، وبالتالي كانت تساعد في تحسين الأوضاع الاقتصادية للمواطنين الذين يعملون في تربية الحيوانات، في تربية الماشية. لكن للأسف الشديد في الآونة الأخيرة وطبعا بعد الجفاف الذي حصل في منطقتنا العام الماضي وتأخر الأمطار، تأخر سقوط الأمطار في هذه السنة، طبعا انعكس سلبا على الحركة التجارية في المنطقة. القوى الشرائية حاليا في هذه السوق التي كانت تتمتع طبعا بنشاط كبير، الآن القوى الشرائية ضعيفة جدا. المواطنون يعانون من تسويق مواشيهم. طبعا هناك صعوبات كثيرة تواجه هؤلاء المواطنين، أهمها طبعا ارتفاع أسعار التبن، الحبوب، القمح، الشعير. هذا طبعا يؤثر بشكل سلبي على المواطن الذي يريد تربية الحيوان، والتي تعد طبعا من مرتكزات الحركة الاقتصادية في المنطقة. وهنا طبعا ربما من خلال إذاعتكم نطلق نداءات بمحاولة مساعدة هؤلاء المواطنين الذين يعملون في المنطقة في تربية المواشي، والتي تعد طبعا دعامة كبيرة. مواشينا هنا تعد طبعا من أجود أنواع المواشي. نطالب الإدارة الذاتية من خلال إذاعتكم طبعا بتوفير المساعدات، بتوفير ما يلزم للمواطنين حتى يتمكنوا من تحسين أوضاعهم، حتى يتمكنوا من تربية المواشي بشكل جيد، ولا تعود في النهاية بشكل إيجابي على المنطقة بأكملها. الدلال عبد الله محمود شيخي من ابو راسين، من ناحية ابو راسين. احنا من 10 سنوات انشأ السوق هون، سوق البقر وسوق الغنم. من 10 سنوات اسعار ما كانت هيك. البقرة كانت تنباع 250، احسن بقرة ب 500,000، 250، 300، 400 ل 500. وبلش السوق يطلع سنة بسنة، يطلع السوق وصل 3 ملايين، 4 ملايين، 5 ملايين. بعنا بقرة ب 6 ملايين من السنة الماضية لهلا ما اجى مطر، العلف صار غالي، السوق كسر. والله اختي نبيع بالله، الاسعار حيل كويسه بس شغل ما في، العالم ما معها مصاري تشتري. طلع هلا دحقي ما في شغل، قاعدين ندفع اجار سيارات وكذا وعمال وكذا، يعني ما نطلع على اجار. شغل ما في، شغل تعبان منوب، قليل بشغل، شغل منوب عدم، لانه ما في لا مطر ولا شيء، الغنم ما تنباع كذا، ما في سوق منوب. يجون يشترون بس شيء قليل، يعني ما انه لا يذكر شيء قليل. اسعار حيل كويسه بالنسبه للجديد، حيل كويسه يعني. في فرق هين ارخص، الدرباسيه كلها غادي محلات يعني عدد قليل، هين سوق كبير بيه كثير يعني بضاعه بيه اشكال الوان وسعر ارخص. درباسيه محلات القطعه احنا نبيعها هنا ب 2500، قاعد يبيعونها ب 10000، في فرق كثير. أنا وائل حسن الصالح من الحسن. بهارات، فليفلة، نعناع، كزبرة، كمون، موالح، زعتر. أسعار والله مناسبة يعني للشعب هنا كويس. والله جايين قال نترزق الله. والله العالم مبسوط على السوق هذا إنه أرخص، يعني في بعض المناطق مثل درباسية، عمود، أيضا يجون هنا يقولون هنا أرخص. أسعار والله بالحسكة عندنا جيدة يعني، بس أما على الزباين اللي تجينا يقولون عندنا غلا. Navê me Salih Elî ye. Ez xudra difiroşim. Eswaqa şebî ye, arzan e, ji dikana arzantir in. Alem tên ji xwe re dikerin sebebin. Xwedê ana wek van leymûnana li Hesekê bi 1500 ye û 1700 ye. Ê em 1000, 1200 ye. Yanî 100, 150 wereqem ji xwe re davên ser û em seyarê kirê dikin û kîs û kesra me. Yanî em ji xwe re bi 100 wereqî razî ne. Dikan ne razî ne bi 100 wereqî, bi 200 wereqî ne razî ne. Sûk wilo ye. Bi Xwedê gelek tênana dibê dirbêsiyê vir û dirbêsiyê ferqî gelek yanî. Orta we û dirbêsiyê gelek yanî. Alem tê ji xwe re dikerin, navê şeb heyî xwe re dikerin, orta vir û dirbêsiyê gelek.